مرحبا أصدقائي، اليوم درسنا إسلامية الصف الأول الابتدائي، الدرس الثاني هوية المسلم. الله ربنا، محمد نبينا، الإسلام ديننا، القرآن كتابنا. الإسلام ديننا، القرآن كتابنا، الكعبة قبلتنا، المسلمون إخواننا، المسلمات أخواتنا. عد وراي. الله ربنا، محمد نبينا، الإسلام ديننا، القرآن كتابنا، الكعبة قبلتنا، المسلمون أخواننا، المسلمات أخواتنا. هسه ننتقل للشرح. الله تعالى خلق كل شيء. يعني شنو الله تعالى خلق كل شيء؟ يعني كل شيء تشوفه انت الله سبحانه وتعالى خلقه. مثلا خلق الأشجار، خلق السماء، خلق الأنهار، خلق الحيوانات، خلقك. يا من له كل النعم، يا من خلقت من العدم، علمت ربي بالقلم، وجعلتنا خير الأمم، فالحمد لك والشكر لك. هسه نجي لشرح محمد نبينا. نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أرسله الله تعالى إلى كل الناس ليهديهم إلى طريق الحق وهو الإسلام. الله دز إلنا على مود شنو؟ علمنا القرآن، علمنا الصلاة، علمنا الإسلام. هيج الإسلام ديننا، الإسلام دين الله إلى الخلق كلهم، هدانا الله تعالى إلى الإيمان به. يعني شنو؟ يعني الإسلام ديننا كليتنا. هسه القرآن كتابنا، أنزل الله تعالى القرآن على نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وكان الملك جبرائيل عليه السلام يتنزل بالقرآن الكريم إلى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه. يعني شنو؟ نزل الله تعالى القرآن على النبي محمد، شلون؟ عن طريق جبرائيل. فجبرائيل نزل القرآن كليته، وصل القرآن كليته إلى نبينا محمد. هسه نجي على شرح الكعبة قبلتنا. نتجه في الصلاة إلى الكعبة المشرفة بيت الله الحرام. يعني شنو؟ هنا ما نفرش السجادة، نتجه ونصلي، نتجه علما للكعبة. المسلمون إخواننا والمسلمات أخواتنا، الله ربنا والكعبة قبلتنا والقرآن كتابنا، لا فرق بيننا. يعني المسلمون والمسلمات ماكو فرق بيننا، ماكو فرق أبد بيننا. يلا هسه تحجون وراي. الله ربنا، محمد نبينا، الإسلام ديننا، القرآن كتابنا، الكعبة قبلتنا، المسلمين أخواننا، المسلمات أخواتنا. هسه رددوا العبارات وراي. أنا مسلم وأطيع الله ورسوله. أنا أحب الله ورسوله الكريم. ولهنا انتهى درسنا. تحياتي صديقكم علاوي.